السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله مساءكم بالمسرات. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم لك الحمد أولا ولك الحمد آخرا، لك الحمد ظاهرا ولك الحمد باطنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة حق أتولى بها الله ورسوله والذين آمنوا، وأتبرأ بها من كل ند أو مثيل أو شبيه أو نظير يعبد من دون الله. ثم الصلاة والسلام على معلم البشرية وهادي الإنسانية، صلى الله وسلم عليه ما ذكره الذاكرون، وصلى الله وسلم عليه ما غفل عنه الغافلون. ونسأل الله أن يحشرنا في زمرته ويسقينا من يده شربة لا نظمأ بعدها أبدا. بيض الله وجوهكم ورفع قدركم وجعل هذه اللحظات في موازين حسناتكم، لأن محبة أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم محبة لحبيبنا صلى الله عليه وسلم، الذي قال: خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وأصحابه الموفقون الراشدون. ويوم أن نتحدث عن هؤلاء الخلفاء الذين شهد لهم حبيبنا صلى الله عليه وسلم بالجنة، فتخيل أن يقال في أكثر من حديث لهؤلاء الصحابة فلان في الجنة، في حديث عبد الرحمن بن عوف، في حديث جابر بن سمرة، وفي أحاديث كثيرة، حديث أنس، أكثر من 5 أحاديث صحيحة النبي صلى الله عليه وسلم يشير بالاسم لفلان، يقول: أبو بكر في الجنة، عمر في الجنة، عثمان في الجنة، علي في الجنة. رواه أحمد. ويأتي أيضا في حديث آخر ويقول: للأربعة، قال: الذي يليني ثم يليه والثالث والرابع في رواية أنهم في الجنة. وقال في حديث: نعم الرجل أبو بكر، ونعم الرجل عمر، ونعم الرجل عثمان، ونعم الرجل علي. ثم سرد 10، ليسوا ال10 المبشرين بالجنة، لكنهم 10 دخل فيهم طلحة وصهيب ومصعب. والنبي صلى الله عليه وسلم لا يقول ونعم إلا لمن استحق هذه الكلمة. عثمان رضي الله عنه وأرضاه، ولا نطيل عليكم، إنما هي إشارات. ولا عثمان سيرته تبدأ لكنها لا تنتهي، فهو ساحل أو هو بحر لا ساحل له. إن تحدثت في الحياة فماذا تتحدث؟ وإن تحدثت في العبادة، في قراءة القرآن، في الإنفاق، في الزهد، في الجمال، في حسن الهيئة، في نسبه ومكانته في مكة، مصاهرته للنبي صلى الله عليه وسلم، هجرته الهجرتين، فهو الغني الشاكر والحيي الصابر، صاحب الهجرتين. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول حينما قال: إن عثمان أول رجل هاجر بأهله بعد لوط عليه السلام. مناقب عجيبة، صاحب هجرتين، ورابع من أسلم قبل أن يدخل النبي صلى الله عليه وسلم إلى دار الأرقم. وتخيل تلك المكانة، هو أسلم مبكرا عندما عرض عليه أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه، قال: إنك رجل حصيف ورجل لبيب ورجل ذكي، ولا يفوتك مثل هذا الكلام، يعني يمر على الناس لكن أنت لا يمر عليك. قال: ما هو؟ فأخبره، قال: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. عثمان كان هو عثمان ابن عفان ابن أبي العاص ابن مناف ابن عبد الشمس ابن مناف ابن عبد مناف. والنبي صلى الله عليه وسلم يلتقي معه في هذا الجد. النبي صلى الله عليه وسلم ابن هاشم بن عبد مناف، وهذا ابن شمس بن عبد مناف. وعثمان رضي الله عنه وارضاه هو الحفيد لعمة النبي صلى الله عليه وسلم البيضاء
بنت عبد المطلب. انظر إلى هذه المكانة العجيبة. ما تزوج عثمان، عمره 34 سنة ولم يتزوج، كأن الله يهيئ ليكون زوجا لابنتين من بنات النبي صلى الله عليه وسلم. بعد أن ماتت الأولى زوجه بوحي، قال إني زوجته بوحي من الله. وقال لو كان عندي 10 بنات لزوجت عثمان رضي الله عنه وأرضاه. تزوج رقية وعمره 34 سنة، وعمرها 9 سنوات رضي الله عنها، حتى أن قريش كانوا يقولون لا نعلم من هو الأجمل، عثمان أم رقية، من شدة جمال رقية وشدة جمال عثمان رضي الله عنهم جميعا. حتى أن كانت قريش تقول أحبك أو أحبك والرحمن، محبة قريش لعثمان. كان محبب في الجاهلية لقريش رضي الله عنه وأرضاه، ورث مالا عظيما مديدا طائلا من أبيه، فاشتغل في التجارة فأصبح ثريا. عثمان رضي الله عنه وأرضاه هو أمير البررة وقتيل الفجرة. عندما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بالفتنة قال ينجو منها هذا، ينجو من الفتنة لكنه يكون قتيل الفتنة. أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بأنه شهيد وهو يمشي على الأرض. حينما صعد في حديث عبد الرحمن بن عوف، حينما صعد على أحد النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر وعثمان قال اثبت، وفي رواية اسكن عندما اهتز. قال شراح الأحاديث أن هذا الجبل لم يكن يعني فرقا في اهتزازه، وإنما كان طربا وفرحا أن يرتقي عليه النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه. فقال اثبت أو اسكن أحد فإنما عليك نبي وصديق وشهيدين. فأخبر عثمان وعمر رضي الله عنهم بأنهم من أهل الشهادة. عندما كان صلى الله عليه وسلم على بئر أريس وهو يدلي قدميه، فجاء أبو موسى وقال أكون بوابا اليوم للنبي صلى الله عليه وسلم في حائط من حيطان المدينة. فطرق، استأذن أبو بكر فقال افتح له وبشره بالجنة. فطرق عثمان قال ائذن له، افتح له وبشره بالجنة. فاستأذن عثمان فانتظر رويدا النبي صلى الله عليه وسلم، ثم قال افتح له وبشره بالجنة على بلاء يصيبه. فأخبره أبو موسى الأشعري فقال الصبر، ثم قال الله المستعان، الله المستعان. علم أنه سوف يبتلى. عثمان هاجر مع زوجته رضي الله عنهما جميعا إلى الحبشة، وعاد في العودة الأولى، ثم هاجر معها الهجرة الثانية، وشهد مشاهد النبي صلى الله عليه وسلم عدا بدر، حينما أذن له النبي صلى الله عليه وسلم أن يمرض رقية ابنته. وعندما عاد النبي صلى الله عليه وسلم وإذا هم يدفنون رقية حزن عليها وبكى صلى الله عليه وسلم. ثم بعد فترة زوجه كلثوم حينما جاء عمر بعد أن تأيمت حفصة رضي الله عنها وأرضاها من زوجها. جاء عمر وعرض بحفصة وقال ألك في حفصة، يقول لعثمان رضي الله عنه وأرضاه، فسكت وزعل عليه عمر رضي الله عنه وأرضاه، وغضب أيضا على أبي بكر. والنبي صلى الله عليه وسلم قد ذكر حفصة قبل ذلك أن الله زوجها أصلا، أخبره بأنها زوجته، ثم زوجه كلثوم رضي الله عنها، فقال إني زوجتها بوحي من السماء. زوج كلثوم. عثمان رضي الله عنه وأرضاه من اشترى الجنة مرتين. النبي صلى الله عليه وسلم يأتي إلى المدينة وليس فيها إلا ماء مالح، لكن هناك بير لرجل من غفار أو من اليهود عذبة، وكان يبيع الماء على الناس، فقال من يشتري بير رومة بفتح الراء وضم الواو، من يشتري
بئر رومة، في رواية وله الجنة، وفي رواية وله بمثلها في الجنة. فقال عثمان أنا، ثم اشتراها ب35,000 درهم، ثم وقفها للناس يشرب منها الغني والفقير وابن السبيل، وجعل دلوه هو دلو عثمان من ضمن دلاء المسلمين. وهذا هو أول وقف في الإسلام منذ 1400 سنة. أول من وقف وقف في الإسلام هو عثمان رضي الله عنه وأرضاه، حينما وقف بئر رومة قال ولك الجنة. حتى عندما حاصر الخوارج، وحينما حاصر المنافقون وابن سبأ ومن كان معه عليهم من الله ما يستحقون، وأيضا كان معهم بعض المسلمين الذين اغتروا، فصعد على الجدار وقال ألم يقل النبي صلى الله عليه وسلم حينما أجدبت المدينة من يشتري بالرومة وله الجنة، فاشتريتها وسبلتها للمسلمين؟ قالوا نعم. قال ألم أوسع في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم حينما قال من يشتري بقعة آل فلان ويجعلها في المسجد؟ فقلت أنا، اشتراها ب25,000 درهم، قطعة زرع قريب من المسجد، ووسع في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم. قال وله بمثلها في الجنة، وله بمثلها في الجنة. ألم أوسع مسجد النبي صلى الله عليه وسلم؟ قالوا بلى. ثم عاد بعض من حاصره حينما سمعوا مثل هذه الكلمات منه رضي الله عنه وأرضاه. حينما جاء النبي صلى الله عليه وسلم قال من ينفق على جيش العسرة؟ فجاء الناس بعد أن حثهم، تأتي المرأة بخاتم، والثانية بما عندها من حب، والبيوت بتمر، وبدأ يحثو في المسجد تلك الصدقات. فجاء عثمان ب1000 بعير بأحلاسها وأقتابها، وتخيل 1000 بعير في تلك الشدة وفي تلك المحنة، 1000 بعير بأحلاسها وأقتابها. ثم جاء ب50 فرس، ثم جاء ب70,000 فضة كلها، ثم نثرها في حجر النبي صلى الله عليه وسلم، ثم خرج إلى بيته وعاد وجاء ب1000 دينار، ثم حثاها وضعها في حجر النبي صلى الله عليه وسلم. فأخذ النبي صلى الله عليه وسلم يحثو ويحرك يده في هذه الدنانير وهذه الدراهم ويقول ما ضر عثمان ما عمل بعد اليوم، ما ضر عثمان ما عمل بعد اليوم، ما ضر عثمان ما عمل بعد اليوم. من مناقبه حتى لا يأخذنا الوقت، جمع المسلمين على قراءة واحدة. عندما جاء حذيفة رضي الله عنه وأرضاه حينما غزا أهل الشام والعراق أرمينيا، فقال يا أمير المؤمنين اختلف الناس واختلفت ألسنتهم، والقرآن هذا يقرأ بلسانه وهذا بلسانه، فقال ماذا أصنع؟ قال اجمع الناس على مصحف واحد، فارسل إلى حفصة، ثم كتب إلى زيد ومن معه من الصحابة القراء وقال اكتبوا، فكان هو أول من جمع القرآن على حرف واحد وعلى حرف قريش وعلى لهجة قريش وأيضا في مصحف واحد، فرضي الله عنه وأرضاه. كيف لا؟ وهو الذي يقرأ في ليلة واحدة كما قال ابن عمر، قال رأيت عثمان رضي الله عنه وأرضاه يقرأ القرآن بركعة واحدة. وقالت زوجته قالت كان يتلذذ بالقرآن، وهو الذي يقول يعني لا يشغل الإنسان عن القرآن. لو يعني الإنسان ركز في كلام ربه ما شبع منه حتى أن أول قطرة من دمه رضي الله عنه وأرضاه حينما قتله ذلك المنافق، حينما قتله أول قطرة جاءت في القرآن وهو يقرأ القرآن على كلمة فسيكفيكهم الله. عندما علم سعد بن أبي وقاص بهذه الحادثة رفع يديه وهو المستجاب للدعوة وقال اللهم أندمهم ثم اقتلهم. قالوا والله ما من أحد شارك في قتل عثمان إلا مات مقتولا. حتى ذلك الذي دخل عليه قال دخل على عثمان رضي الله عنه وأرضاه وهو مسجى
لأنه قال لزوجته، قال إني أبات هذه الليلة مع النبي صلى الله عليه وسلم، إني أبات مقتولا هذه الليلة. قالت لا ما يضرك، ما عندك خلاف، يعني ما في خطر. قال إني رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر يقولون لي أنك تفطر عندنا، فأصبح صائما يوم الجمعة، أصبح صائما، ثم بعد ذلك كان يقرأ القرآن، وقبل الإفطار صعدوا عليه من السور ثم قتلوه. عثمان رضي الله عنه وأرضاه المناقب كثيرة، امتدت في عهده الفتوحات حتى وصلت إلى أرمينيا وإلى قبرص، كيف لا، وهو أول من وضع أو صنع أو أسس البحرية الإسلامية، هو أول من أوقف وقفا في الإسلام. هذا هو عثمان رضي الله عنه وأرضاه. ماذا نقول وماذا نتكلم؟ لكن حسبنا أن نتحدث بهذه الفضائل حتى يعلم الناس فضل هؤلاء الصحابة وصبرهم وعبادتهم وحياءهم. عثمان رضي الله عنه وأرضاه يقول والله ما اغتسلت واقفا، حياء. يقول النبي صلى الله عليه وسلم ألا أستحي من رجل تستحي منه الملائكة؟ والحياء لا يأتي إلا بخير. فيعلمنا عثمان العبادة، ويعلمنا الإنفاق، ويعلمنا الحياء، ويعلمنا قراءة القرآن، ويعلمنا الصبر، ويعلمنا محبة النبي ومحبة ربه صلى الله عليه وسلم على نبينا، وأيضا محبة ربنا. فمهما تكلمنا لا يفي هذا الموقف وهذا الوقت الوجيز، لكنها إشارات بسيطة لعثمان رضي الله عنه وأرضاه. أسأل الله أن يجمعنا بهم في جنة ونهر في مقعد صدق عند ملك مقتدر. أختم أن ذلك الرجل الذي رآه الحسن البصري يطوف بالبيت وإذا هو يقول والله أن الله لا يغفر لي ذنبي، فقال ما لك، الله يغفر الذنوب، ادع بدعاء غير هذا الدعاء. قال لا، أنت لا تعلم ماذا فعلت، أنا أقسمت في حياتي أن ألطم عثمان بن عفان في وجهه. عثمان يلطم، عثمان رضي الله عنه وأرضاه الذي ثبت أنه ما ثبت أن رجل تزوج بابنتين من بنات أنبياء منذ خلق الله آدم إلى أن تقوم الساعة إلا عثمان رضي الله عنه وأرضاه. يلطمه، قال حينما قتل وسجي ودخل الناس زرافات ووحدانا يصلون عليه رضي الله عنه وأرضاه، استغليت الفرصة ثم رفعت ما على وجهه ثم لطمته. قال فما رفعت يدي حتى أصبحت كالعصا. قال فأظن أن الله لا يغفر لي. أسأل الله أن يجمعنا بصحابة نبينا صلى الله عليه وسلم في جنة ونهر في مقعد صدق عند ملك مقتدر. نأخذ من هذه القصص عبرة، ونبين لأبنائنا فضل هؤلاء الصحابة ودروس من حياتهم في كل فن من فنون ما قدموا في حياتهم، وأيضا بعد مماتهم وهم في جنة ونهر في مقعد صدق عند ملك مقتدر. بيض الله وجوهكم ورفع قدركم وأعلى نزلكم وجعل هذه اللحظات في موازين حسناتكم. شكر الله لمن نسك، شكر الله لإمام هذا الجامع ولمؤذنه ولجمعية الدعوة ولكم أنتم، وأسأل الله ألا تقوموا إلا بذنب مغفور، وأن يجعلنا وإياكم مباركين أينما كنا. اللهم يا حي يا قيوم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عنا. اللهم يا حي يا قيوم من كان من هؤلاء بحاجة إلى قضاء دين اللهم فرج كربهم واقض ديونهم ووسع عليهم وارزقهم رزقا حلالا طيبا مباركا. اللهم من كان منهم بحاجة إلى ولد صالح وكلنا ذلك الرجل اللهم اصلح أبناءهم، اللهم رد ضالهم إلى رشده وخذ بنواصيهم إلى الخير والتقى والصلاح. اللهم وفقهم في دراستهم وفي وظائفهم وفي زواجهم واجعلهم بارين بآبائهم أحياء وأمواتا. اللهم انصر جنودنا في كل مكان، اللهم اربط على قلوبهم، اللهم ثبتهم يا حي يا قيوم واكفهم شر الأشرار وكيد الكائدين. اللهم من أرادنا وبلادنا وأمننا ومقدساتنا وقرآننا وحكامنا بسوء فأشغله في نفسه واجعل تدبيره تدميرا له. اللهم وفق خادم الحرمين الشريفين ونائبه لكل خير، اللهم أمدهم بالصحة والعافية، اللهم اكفهم شر الأشرار وكيد الكائدين. نلتقي غدا
في سيرة علي رضي الله عنه وأرضاه، وجمعنا بهم في جنة ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. أعتذر عن الإطالة، وصلى الله وسلم على رسوله. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.